هذا كيان غاصب ومصيره يعبر عنه دمنا والشعار الموت لإسرائيل. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. قاعد نشوف la télé، طيارة تضرب البابور قاعد يتيري، اليهودي حيلي حارب لي في ديني. يا غزة سمحيلي حاب نجي شكون يديني. قداه نسنا هنا الشعب كان محصور، واليوم قصفوه بالصواريخ تاع الفوسفور. راحوا زادوه l'offensive terrestre sous les ordres تاع ال sioniste شيمون بيريس. Le vrai terroriste اللي دار 1000 morts، جنود بعثت جثث للسبيطار ولا morgue باه يديو le monde. العرب لازم تموت، اي مكتوبة في التوراة في الصفحات تاع التلمود. هذيك اليهود جسروا السلام وجزءوا الاسلام من الحدود تاع جيروسالم، هازين اعلام فيه l'étoile تاع دافيد. يا حافظ غزة بالدم راح تطفي. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. روح قول للخلفاء الراشدين، سقسيهم وش نديرو حنا ضيعنا اورشليم. الشعلة تاع الدين لازم تعاود تخلق باش نديرو خيبر ولا غزوة الخندق. فلسطين تبلوكات في الركام، واليوم اسرائيل ولات criminels de guerre. وقتها العلماء رايحين يفتيو للحكام باش ينوضوا من الكراسة يروحوا يهزوا les roquettes. اكثر السكاتة والناس الصمتة، بصح ما تخافش المقاومة ديما الصمدة. مازال الصبرة ربي عنده des soldats، راحوا لبسوا des combats وداروا عقيدة صلبة. لكن وصلنا بنسانا برجالنا، نقفوا معاكم خلي اليهود ترجمنا. خطك عجلنا قال الرسول اللي جانا، قتلاكم في النار وقتلانا في الجنة. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. اليهود قاعدة تهدم وتهدد، والعالم كامل لو خرج به يندد يردد. إسرائيل قتلة راهي أفعالكم قذرة، يا أحفاد القردة القرندة. المصير راح يتحدد والقبور تاعكم كل راح يتحلت. القرآن في آيات كثيرة تحدد وتقول بإذن الله ترجع أمة محمد. لازم نوحدوا الصفوف والصفات، ونديروا صفقات بالصدق والصدقات، نكثروا الصلات بالعلم والصلوات. اللعنة تجيهم من الأرض ومن فوق 7 سماوات. يا ربي هم تخاو في البلاد، كلهم في الساق راحوا كثروا الفساد. يا ربي انت يا هازم الأحساب، حطمهم وصب عليهم صوت عذاب. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. غزة غزة رح تموت، وين الشعوب لازم تموت. غزة غزة كل اليهود، جيش محمد سوف يعود. غزة.